المهم السلام، بخير، كنتمنى تكونوا كاملين مزيانين. بالنسبة لهذا، بالنسبة لل trajet كيفاش درت، ايوا كيف شفتوا انني بديت كنجمع في الباليزات 2 سيمانات قبل، 2 سيمانات قبل. صافي، جمعت داك التخربيق كاع كامل. كنت باغي نعرف اشنو كان خاصني ندي معايا. بقيت قاعد كنجمع، ها انت كتحط شي في الباليزه وتحيد شي واحد اخر على قبل الكيلويات. انا راني ديت جوج باليزات تاع 23 كل وحده، وال sac تاع 10 كيلو وداك التخربيق. الباليزات عرفتو راني كنت بغيت نحلهم معاكم وتشوفوا شنو جبت، ولكن راني عجزت وما عرفتكمش واش كنتو باغيين زعما فعلا انكم بغيتو تعرفوا ولا لا. Du coup ما زعما j'ai laissé tomber. Donc هذا ما كان بالنسبة للباليزات. وحده كنت عمرتها، بجوجهم كانوا فيهم الحوايج، normalement بجوجهم كانوا فيهم الحوايج، حوايج المعالق، دوك المعالق وسبرديلتي. المهم بزاف الباليزات كان درت فيهم داكشي تاع الحوايج وكاع داك التخربيق. بالنسبة لل sac كنت درت فيه الماكله، كنت درت فيه الماكله، داكشي تاع العطريه، تومه، البراد، اتاي، النعناع واللويزه. يبستهم. كيفاش كتيبسهم؟ كتشدهم، كتشريهم عاديين وكتديرهم في الظل ولا في الشمس. صراحة ما عرفتش، ماما اللي دارتهم. donc على ما كنت سمعتها كتقول وقيله في الظل، في الظل وقيله. ما نعطيكمش information غلطه، ما عرفتش، تقدروا تسولوا ماواتكم راهم غادي يكونوا عارفين. donc صافي، درت داكشي. اشنو تاني حطيت في ال sac؟ واشنو تاني حطيت في ال sac؟ فكروا معايا. حطيت، صافي داكشي، حطيت الماكله، ال signal، الشيتا، كاع داك التخربيق تما. ايوا صافي، مشينا قاعدين كنوزنوا الباليزه. وزناها المرة الاولى، الثانيه، الثالثه، مع كتبقى تزيد، مرة كتزيد، مرة كتحيد. صافي، حتى انك تحاول انك تفيكسي داك le poids تاعها. صافي، هي هذيك. من بعد اشنو كنت مشيت درت؟ من بعد كنت مشيت شفت الطريق مع كيفاش زعما انني خصني نوصل، زعما le trajet اللي خصني نتبع. كيفاش عرفتو انني مشيت؟ سولت بعد دوك التلاميذ اللي كانوا قبل مني كيفاش انني نقدر ندوز. قالوا لي انك خاصك تاخذ هذا. مثلا انا في mon cas كنت خديت مترو 14، واحد ال moyen de transport واحد اخر، وصافي. وكنت دخلت كتبت البلاصة اللي بغيت نوصل ليها، درت ليها في جوجل البلاصة localisation، وصافي. شفت راه ملي كدير localisation كيطلع لك داكشي و les moyens de transport اللي غادي تستخدم. وانا مثلا في le cas تاعي كانوا جوج وخلصت فيهم 13 ولا 15 اورو. هي normalement راه 13 اورو، ولكن في ديك la machine ملي وصلت لفرنسا وهذا وبغيت ندخل الفلوس، بحال الصرف ما كانش ولا شي تخربيقه بحال ما هكا، وانا ندخل لهم 15 اورو غير يرجعوا لي داك الصرف. راه normalement 13 اورو. صافي، هذا ما كان. صافي، هي هذيك. قلت لك كنت سولت كيف ال trajet اللي غندير وكاع داكشي. صافي، من بعد مشيت، جا النهار انا كانت عندي الطيارة مع 3 وقسمين تاع الصباح. donc مشيت مع Royal Air Maroc. donc صافي، مشيت شديت داكشي، زعما وزن، زعما درنا دوك الباليزات وكاع داك التخربيق. صافي، مشينا كاشاو لي هادوك ال passeport ودزنا. مشيت بقيت قاعد كنتسنى في داك ال gate. صافي، بقيت قاعد كنتسنى حتى توصل الوقيته. صافي، هي هذيك. من بعد مشينا طلعنا، دزنا من دوك البلايص وكاع داك التخربيق كامل وطلعنا في الطياره. وانا لحسن الحظ انا راكي الا شفتوا الفيديو تاع le voyage اللي كنت رميت، راه دابا رميت هذا اللي يلاه رميت دابا، وكاين قبل منه اليوم راه رميت فيديو اخر. المهم الفيديو اللي رميت البارح تاع ال voyage هذاك راه غادي يبان لكم، زعما الا بغيتو تشوفوا كيفاش كيبان الجو من الفوق، vraiment كان زوين. donc انا لحسن الحظ جيت حدا الشرجم. normalement انا راه ملي كنت قطعت ال billet en ligne، راه كتقطع en ligne وكتمشي عاوتاني باش تاخد ticket من هذا من. ملي كتوصل للمطار خاصك عاوتاني تاخد ticket، كتوريهم داك ال billet اللي قطعتي en ligne، imprimيتو وريتو ليهم. في داك ال billet en ligne normalement انا كنقطع البلاصة تحت الشرجم كتكون كتخلص عليها شي 50 درهم واقيلا. du coup انا ما اختاريتش اصلا البلاصه، صافي، وانا مشيت في classe économique، صافي هي هذيك. في الاخر ملي كندير لقيت راسي انني جيت للبلاصه اللي حدا الشرجم، هذا من فضل ربي. صافي هذا مكان، مشينا طلعنا للطياره وكاع داكشي. كيقولوا على ان الطلوع كان صعيب. الصراحة ماشي صعيب بالنسبة للناس اللي كاينين في الجنب ولا في le milieu، ما ماشي صعيب. غادي يكون صعيب الا كنتي حدا الشرجم ومركز. le fait انك تشوف عاوتاني ماشي هو اللي صعيب، ان الافكار اللي كيبقاو يجيوك، واش فهمتي؟ يعني انك اذا خليتي الافكار مثلا كي يستحوذوا لك على دماغك ويعقل سير واجي وها فاش تفكر وفاش تفكر، لا. donc خاصك تشوف داكشي ببرود، تجرد من المشاعر باش انك ما تخافش. انا هكا درت وفعلا ما خفتش، داكشي كان عادي، بالعكس استمتعت. يعني انا وقاعد كنشوف داك المنظر وكتخيل واحد الجسم اللي في السماء ما هزاه حتى شي حاجه. وهذا الا بقيتي قاعد كتفكر بهذه الطريقة وبقاو قاعدين كيدخل لك دوك الافكار دماغك، راك غادي vraiment تشدك واحد le stress. لا، انا بقيت قاعد كنشوف ببرود بحال داكشي عادي، بقيت قاعد كنشوف وما خليتش راسي اصلا شي شعور انه يدخل. صافي هي هذيك، داكشي اللي كيخليك انك تستمتع. صافي، وحتى الهبوط كان نفس الحاجه، زعما انا ما خفت ما حتى شي حاجه، داكشي كان عادي. صافي وصلنا لهذا، وصلنا للمحطه، وصلنا زعما l'aéroport. ملي وصلنا l'aéroport وصلنا مع 7، صافي وصلنا مع 7، مشيت لداكشي كاع كامل. صافي مشينا للمطار، عاوتاني كاشاو ليا ال passeport، وملي كاشاو ليا ال passeport مشيت درت la récupération تاع les bagages ومشيت. وبعدا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، على انني بقيت انا كنسول، انا اي واحد كنسولو vraiment. كنت سولت في l'aéroport غير باش انني نوصل لداك مترو 14، سولت بزاف. بعدا مشيت سولت دوك les policiers كيكونوا تما، سولتهم. راه فراسكم كاينه واحد l'information بغيت نقولها لكم، انه انا قبل كانوا كيقولوا لينا وكنا كنسمعوا على ان les Français فيهم كيوضروك على الطريق، ولا على انهم كيتعاملوا زعما مع العرب بواحد العنصريه. انا لحد الان ما بانش لي هادشي كاع، sauf هذيك الشيء اللي قلت لكم تاع ملي كنت في هاد ال supermarché وقلت لهذيك اللي في la caisse واش حلال ولا لا، بحال لا استغربت، ولكن ما كانت لا عنصرية لا حتى شي حاجه. حتى والناس راه كتسولهم كيجاوبوك، vraiment كيجاوبوك وكيبغيو يعاونوك. انا جايكم نقول لكم شنو طرا. صافي ما علينا، مشينا les polices سولتهم، كيقولوا لك سير tout droit هكا دور دور. مشينا، اول حاجة درتها خديت une carte provisoire. صافي خديت une carte provisoire من شخص جزائري هو اللي كان في l'aéroport، هو اللي خديت من عنده، كان جزائري. صافي وبدا قاعد كيقول لي هذا واش نتايا من المغرب وداك الشيء، وكيقول لي واش بغيتي déconnecter زعما من هاد النمرة القديمة ولا لا، وراه هو اللي دخل لي la carte. vraiment كان très sympa وكان درويش الصراحة لله. خديت la carte ب 19 اورو عافاكم، carte de 15 jours. صافي من بعد مشيت بقيت قاعد كنسول الناس، عافاك s'il vous plaît où je peux trouver le métro 14، s'il vous plaît où je peux trouver le métro 14، s'il vous plaît où je peux trouver le métro 14. صافي كتبقى تسول، كيقول لك سير نيشان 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 وفي الاخر دور، سير نيشان نيشان وفي الاخر دور. فعلا داكشي اللي درت، بقينا غاديين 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 غاديين. صافي في الاخر دابا المشكل انني ملي وصلت للبلاصه اللي بغيت ندير منها هذاك ال ticket، دابا انا مشيت وسولت السيد اللي كان حدا. دابا عرفتي البلاصة بحال les trams اللي في كازا، كدير البلاصة اللي كدير ال ticket باش انك كتدخل، هذيك البلاصة كان فيها السيد. انا سولته قال لي voilà غادي تمشي تقطع ال ticket من تما، من راه ديك 13 اورو راه تاع ال trajet كامل، ماشي تاع كل moyen de transport راسو. مع انا قلت لك كنت خاصني ناخذ جوج. عاوتاني السيد اللي عاوني ماشي هذا السيد اللي كان حدا البلاصة اللي غنقطع منها les tickets، هو كان جزائري. صافي دخل داكشي في مع كتاخد دخل داكشي بحال في واحد الشاشة هي اللي كتدخل فيها داكشي، كدير شحال كتدخل فلوس وكيعطيوك ال ticket. صافي دابا انا وملي خرجت ودرت هذاك زعما هذاك ال ticket باش انني نقدر انني ندوز. كتوصل دابا عرفتوا هذوك ال tapis roulant، دابا ال tapis roulant ماشي tapis، لا، بحال نقولوا des escaliers roulants، les escaliers اللي كيبقاو غاديين ومهبطينك. دابا تخيلوا معايا انا بجوج الباليزات كل وحده 23 كيلو، وبال sac تاع 10 كيلو، وفي ظهري كاينه ال cartable اللي فيها ال PC وفيها الوراق تاوعي، وكان فيها شي حوايج اخرين وفيها الدواء وشي حوايج اخرين. حتى هي كانت ثقيله، راه غير هي وقيله فيها شي 5 كيلو صافي. وزائد ال sac اللي كندير هنايا اللي فيه ال passeport تاعي ونضادري وشي حوايج اخرين. ما علينا، يعني انني انا دابا المشكل انهم ما دايرينش tapis اللي غادي تحط داكشي وغادي يمشي وغادي تمشي، لا، دايرين دروج، وانا الدروج كيفاش غادي نهبط بجوج الباليزات و sac؟ ما كاينش كيفاش غادي ندير. ايوا صافي، ولكن انا والو ما مفاكش، مشيت طلعت في هذا، زعما بغينا نهبطوا في الدروج. دابا الدرجه، انا الدرجة نفس الدرجة واقف فيها انا والباليزه الاخرى في الدرجة الاخرى بغات طيح. دابا انا مع la première fois ما في الاول ملي درت حسابي كنت كنقول راه الباليزات غادي يجيو في الدروج وما غادي يطرا والو. ايما والله الا كنت غنتكركب انا من دوك الدروج قسما بالله. عرفتي راه ما يمكنش، انا كنت حطيت الباليزه والاخرى دابا هي مع ثقيله، يعني une fois ما تحطاتش في الدرجة بواحد الشكل اللي هو correct راه غادي تبغي طيح، والا بغات طيح راه غتجرك معاها. والمشكل ديك الباليزه اللي كانت تبغى طيح هي اللي كان فوقها ال sac، يعني 23 كيلو زائد 10 كيلو، alors que الاخرى déjà كانت في جنبي شاده، كنت غنطيح. جاب الله انه قدامي زعما في الدروج في النزله كانوا ناس اخرين بحال كلاو عليا. صافي ناري، عرفت راه واحد الموقف ما يمكنش. صافي هبطت في الدروج، هبطت هبطت هبطت، مشينا. عندكم سحب لكم القصة كملات هنا؟ لا باقين. صافي مشينا، تسنى، صافي مشينا، مشيت في داكشي، هبطت في الدروج. صافي كتبقى s'il vous plaît où se trouve métro 14، s'il vous plaît où se trouve métro 14. صافي كتبقى غادي كتسول، وقلت لكم اي واحد سولته كان كيجاوبني vraiment، كيجاوبك وكيبغيك انك توصل، يعني ماشي كيتلفوك ولا ديك الهضره. انا في mon expérience هادشي ما كانش. ولهنا لقينا بدوك الناس مع انا يلاه في زعما 2 jours هنايا. j'espère انني عمري ما نتلاقى بداك les gens، اقداركم تؤخذ من افواهكم. donc صافي هادشي اللي كاين. مشيت الا ما كانش عارف كيقول لك je m'excuse، زعما راني ما عرفتش. ماشي من النوع اللي كيبغي غير انه يبين ليك على انه عارف هو ما عارفش، ولا باش ما يتحرجش ولا، بالعكس ابتسامة كيقول لك انا راني ما عرفتش، je m'excuse، وكيقول لك au revoir وكيمشي عادي. صافي في الاخر مشيت كتبقى متبع بعدا، راه داكشي في l'aéroport déjà كيكونوا des flèches، métro 14 كيبان لك راه normalement تقدر كاع الا بغيتي ما تسولش، راه كلشي كيكون في les flèches كتبقى متبعهم. صافي وصلت للمترو. دابا داك المترو عاوتاني، دابا انا بحال المرة الاولى ملي طرا ليا داكشي مع ديك الباليزه بحال وليت كنخاف ملي بغيت عاوتاني نهبط. راه قلت لكم l'aéroport عامر غير بدوك les escaliers، واش فهمتوا؟ ماشي tapis اللي مسرح، لا، escalier، كيفاش غنهبط فيه انا داكشي؟ ايوا صافي المرة الثانية دابا احنا مع مشينا deux personnes، الشخص اللي كان معايا كنا قلنا شنو نديرو ما نديرو مع حتى هو كان عنده جوج الباليزات، هو يهبط باليزه وانا نحضي ليه باليزتو مع الباليز تاوعي، ويعاود يطلع وانا نهبط باليزه ويحضي الباليزه اللي بقات مع باليزتو، بحال هكا بحال نتناوب. بقينا قاعدين كنديرو في الاول بحال ما هكا، من بعد ولاو les Français والله الا راسهم هما اللي كيعاونونا وكيقولوا لينا est-ce que vous voulez un coup de main. انا والله الا واحد زعما في l'escalier الثالث، زعما l'escalier الثالث كانت عاوتاني ديك الباليزات عنكشات ليا، والسيد اللي من ورايا كان غير jeune قال لي زعما est-ce que vous voulez un coup de main، ولكن ما قلت ليه لا صافي بلاش، مع فعلا ما كانتش الباليزه بغات طيح ولا شي حاجة بحال ما هكا. صافي قلت لكم، وحتى الشخص اللي كان معايا كانوا كيعاونوه الناس باش انه يهبط دوك les valises. donc vraiment كانوا الناس متساعدين في انهم كيبغيوك انك توصل للبلاصه، ومتساعدين انهم عاونونا في les valises. صافي هادشي اللي كاين. مشينا المترو 14. دابا انا باش تدخل المترو 14 تخيلوا الدرجة مع المترو 14 جاو في le même niveau، ياك؟ دابا انت كتسنى البلاصة اللي واقفين فيها مع المترو في le même niveau، يعني. تجر الباليزه، تدخل، تجر الباليزه، غادي تدخل انت وياها نيشان المترو. هي هذيك، دخلنا للمترو، مشينا حبسنا في la gare de Lyon. Gare de Lyon، صافي هو هذاك. ملي حبسنا تما شدينا ال moyen de transport الثاني، ياك؟ ال moyen de transport الثاني حتى هو بقينا قاعدين كنقلبو، خدمنا نفس داك le ticket الاول اللي قطعت بيه، اللي قلت لكم تاع 13 euros pour le trajet كامل. صافي هي هذيك. ايوا صافي، هادشي اللي كان قلت لكم بالنسبه لهذا. صافي، مشيت كاع داك التخربيق، مشيت لهذا، نسيت، مشيت لهذا، مشيت ال moyen de transport الثاني خاصك تبقى تقلب، هو جا في النزله، خاصك تبقى تتبع دوك les flèches وكاع داك التخربيق كاع كامل باش انك دير، و vraiment الناس عاوتاني كتبقى تسول كيجاوبوك، الحمد لله. صافي، دابا المشكل في هاد ال moyen de transport الثاني، البلاصة اللي واقفين فيها وال transport جا طالع، فهمتي؟ يعني بحال كاينه طلعه، يعني باش انك تطلع في ال transport، ها انت فين واقف، باش انك تطلع خاصك تهز الباليزه وتطلع. ما راه ما تخيلوش انك تهز الباليزه غير هكا وغادي ديرها، vraiment كانوا تقال، راه كانوا تقال، بخصوص هذيك. دابا الباليزه وحده تقد تهزها شوية وتطلعها، الثانية انا اللي كانت عندي ثقيله، ان ال sac كان تقلها ليا بزاف، مع كان عامر، كان vraiment chargé بزاف. صافي، وكان عاوني فيها نيت واحد السيد هو اللي كان هزها لي، وطلعنا وطلعتها ال moyen de transport. صافي، مشينا حبسنا في Noisy-le-Champ. صافي هي هذيك، ملي حبسنا تما كلشي كان مزيان. ايوا اشنو درت؟ صافي، ملي حبسنا دابا هنا vraiment انا نقدر نقول لكم ان كاع داكشي الاول عادي، ماشي شي حاجة نقدر انني ننساه وكلشي. التماره عرفتو بدات من بمجرد ما انني غادي نوقفو في Noisy-le-Champ، sachant que ان ال Crous قريب لهاد Noisy-le-Champ، ولكن حنا ما عارفينش الطريق، كتبع داك ال GPS وكل شيء، ولكن ما كناش عارفين زعما la sortie مناش غدير. سولنا باش اننا نقدر نخرجوا، وعاود تاني باش انك تخرج كاينه طلعه بدوك les escaliers، وعاوتاني شد دوك الباليزات وحطهم في هذاك. عاونتني فيهم هاد المره، مرا هي اللي حطات باليزه، زعما بقات شادها ليا، وانا بقيت شاد باليزه. صافي هي هذيك، طلعنا وكل شيء. انا دابا انا وكنجر الباليزه الاولى عادي، الباليزه الثانية والله الا كنحس بصباعي كانوا بغاو يتقطعوا ليا، وبقيت كندير لهم بحال ما هكا، وبقيت قاعد كندير لهم بحال ما هكا، جاتني appel، وبقيت قاعد كندير لهم بحال ما هكا، والو، ما بقيتش كنحس بيهم من قوة ما بقيت كنجرها نجرها نجرها نجرها، والو. صافي، بقينا غاديين، والله الا كنتمشى جوج خطوات وكنحبس، كنتمشى جوج خطوات وكنحبس، راني ما وصلت vraiment حتى شحفت. صافي، وصلنا وكتسول الناس، سولنا بنت هي اللي قالت لينا vraiment الوجهة بالضبط، قالت لينا سيرو دورو على اليمين واول دوره على اليسار، هكا كانت قالت لينا. ملي وصلنا لاول دوره على اليسار ما عرفناش منين غندوزو، مع ما كانتش عندنا connexion وكاع داكشي. صافي، du coup كان دايز واحد الدري باينة فيه étudiant ولا ما عرفت شنو، قلنا ليه عافاك où se trouve le Crous فلان فلاني؟ وهو دابا هو راه ماشي obligé عليه باش انه يوقف ويعاونك. وهذا imaginez جوج اللي داروها معانا في التليفون تاعهم، كيقلب معاك على البلاصة في هذا، soit Google Maps soit Waze. انا راني كنخدم، زعما كنت خدمت ب Google Maps فاش جيت، ولكن ملي كنبغي دابا نديبلاصا لكارفور ولا ملي مشيت للبنكه كنخدم ب Waze، حتى هي كتوريك الوجهه. ما علينا، صافي هي هذيك. كيجبد لك التليفون كيقول لك voilà راه من هنا، راه من هنا. vraiment كانوا متساعدين، يعني كانوا hyper sympas، الحمد لله. اذا صافي، مشينا، كلشي كان داز مزيان. ايوا هي هذيك، وصلنا لل Crous. ملي وصلنا لل Crous اشنو طرا؟ ملي وصلنا لل Crous اشنو طرا؟ وصلنا لل Crous على قبل ال rendez-vous، انا كان عندي ال rendez-vous مع 10:30. صافي هي هذيك، وراني البلاصه، درنا l'état des lieux، كتشوف زعما واش كاين شي dommage في ال chambre ولا لا، ولا كانت شي حاجة كيقيدها comme quoi باش انك في الاخر العام ما تقدرش زعما ما تخلصهاش ولا تقول لهم راه déjà كاينه عندي. صافي هذا ما كان. وكتصور فيديو تاع ال chambre ملي راه اش كان واش كان فيها، باش في الاخر ملي غادي مع حنا déjà خلصنا واحد la caution تاع 233 اورو اللي normalement غادي يرجعوها لينا في اخر العام، au cas où زعما ما كان حتى شي dommage ولا شي حاجه. صافي هي هذيك، شفنا داكشي وما كانش عندي الضو، ما كانش الضو. donc هاد البلاصة اللي انا فيها كيكون فيها الماء وكلشي، ولكن الضو ما كاينش. donc كان خاصني انني نمشي باش انني ندير داكشي تاع الضو، كاع داك التخربيق كامل ياك كاع داكشي. صافي هي هذيك، هادشي اللي طرا. مشيت ودويت مع l'agence d'électricité، قلت لهم درنا contrat غير par téléphone. قلت لهم، وهادشي صراحة قالوا لي الناس اللي قبل مني، الا كانوا كيشوفوا la vidéo نقول لهم ميرسي. وهذا وصافي زعما تبعت داكشي اللي كانوا قالوا لي، وبقيت قاعد كندوي مع دوك par téléphone باش انا درنا ال contrat وكاع داك التخربيق. اييه، ومشيت قبل، كنت قبل ما ندير الضوء راه درتو في نفس النهار اللي وصلت فيه، كنت مشيت la banque حتى هي باش انني نحل ال compte وكاع داك التخربيق كامل، مع غادي نحتاجوه على قبل carte SIM، باش انني ندير carte SIM زعما اللي غتكون officielle وكاع داك الشيء. صافي هادشي اللي طرا. من بعد كيف ما شفتوا انني لا البارح ما شفتوش، انني البارح كنت مشيت عاوتاني ملي خرجت من البنكه. صافي مشيت لواحد ال supermarché قريب، خديت كاع داكشي اللي خاصني، خديت غا باكيت وخديت قرعه الماء. وقلت لكم على داك الموقف اللي كان طرا ليا مع هذا، اللي كان طرا ليا مع السيده. صافي هادشي اللي كاين. واليوم مشيت لكارفور، راكم كيف ما شفتوا داكشي اللي شريت، وهادشي اللي كان. هكا دازو هاد les deux premiers jours. donc هذا ما كان بالنسبة la vidéo تاع double diplomation. غادي نديرها، كنتسنى كيف قلت لكم غير باش انني نرتاح وباش انني نحيد زعما عليا هادشي، هاد الاجراءات والتخربيق كاع كامل، ونرمي لكم la vidéo. donc vraiment غتكون واحد la vidéo اللي مختلفه، ما غاديش تكون كيف قلت لكم dirigée côté تاع DD اشنو غادي يكون فيه ودوك les conditions، راكم تقدروا تسولوا اي واحد. غادي نعاود لكم على انا mon expérience، كيفاش انني قدرت باش انني نجيب DD، وماشي غير باش انني نمشي جبتو في واحد l'école هي prestigieuse باش انني نقدر انني نمشي. وكون ما جاتنيش ديك l'école ما كنتش غادي نمشي، انا ما كنتش بغيت، sachant que جاتني école قبل منها. donc صافي هادشي اللي كاين. donc خليكم على بال، نشوفكم فيديو اخرى، بسلام عليكم.